السلام عليكم l'équipe، toujours معكم دوزان HD. كما راكم تشوفوا معنا اليوم رانا باغي نبدلو les faisceaux في هذا الموديل تاع un 5 شيفرولي. قلت نشارك مع خوتي خاطش هادو les faisceaux خوتي راني نركبهم راهم يقعدوا لي même pas 2 mois. هادو قالك تاع نيبيرا ولا تاع même درت لها هنايا système، ها هو système. قلت ندير لها هذا ال tuyau باش تكشلي شوية الكمان. ها هو اخوتي درت لهم هذا وعندكم عندو كيبس. ها هو ال tuyau درته هنايا، وال problème اللي رانا نطيحو فيه ها هو عندك وين يطردق. ها هو هنايا، ها هو عندك وين يتحرك. ها هو شي هذا الكاموري بجهة خوتي. ها هو نوريكم يتحل. تمام، شتا ها هو غادي نزير عليه باش يبان. ها هنا وين يخو يدي la masse. ها هو غادي كل 2 mois بدل، كل 2 mois راني طايح فيه مشكله. شاوا عطاني هذا السيد، قال لي دير لها هادو، يعني هادو راهم صادقين، راهم يدوهم الطاكسيات راهم يدوهم. ها هما هذا les jetons. دوك نوريكم la marque تاعه. شوا هذا راه مكتوب فيه 7 مليمتر. لا هذا هو خرا، ها هو بسم الله. ها هو ساهل التركاب تاعهم les faisceaux. ها تحسه بلي ساي ركبت تاع البوجيه، وكما يقول لك نفس الشيء مع numéro 2. ها هو مع الزاوج، ها هو تقلع تحت هذا ال quatre. L'essentiel وين تقلع واحد deux G deux راه يجي في ال numéro 3. Même اللي ما يعرفش كاتبين في البوبينه. هاي شوف في البوبينه تاعك ماشي يبين مليح. السمش راهي شوية نضللها منا شويه. راهم كاتبين هنا les numéros، كل faisceau ال numéro تاعه. سما هادي numéro، ها ما راهم دايرين ال deux هي ال trois. سما غادي كي نجبدو هنايا ال trois، ها هي ال trois هي ال deux. هاي نبلاصوه هنا خوتي، هاي نبلاصو هذا هي l'essentiel. Faisceau اللي تقلعه بده في بلاصته وصل باش ما تعرف. هادي زعما نصيحة. لا هذا تاع ال trois، هذا جاي شوية صغير في الكاب تاعه. ها هو سما نديرو هذا اللي يكون طويل شوية. ها هنايا تاع هنايا خوتي، ها هو بسم الله فوتو هنا. ها هو وفوتو كاين واحد les fiches هادو جوانب. ها هو نمشي مع numéro كي راه مزيان trois، trois هو quatre. ها هو numéro trois بسم الله. ها هو خوتي كيما راكم تشوفو داري مع الصباح تنوار تغبني شوية. يبقى لنا numéro 4 ça y est تالي باين. ها ال quatre يجي في ال deux تاع بوبينة تاع شوفرولي. Même راه يدير لي انايا numéro 1 la chambre 1، ما على باليش على نخلي لي يدير لي numéro 1. انا تبان لي راني نقعد نخلي هادوك les faisceaux ونقعد من بعد ساعة ساعة ندير نبدل واحد وصاي باش ما نطيحش في هذا المشكل. خاطش هادو نعاود ندير تبان لي ندير هذا الحساب وصاي. التخمام تاع les Algériens و la pièce راهي غالية خوتي. هادو العلم خلصتهم 150,000، خلاهم لي 150,000. تفوق مليح خوتي les faisceaux باش يركبو مليح. ها هما خوتي les faisceaux، راني ركبتهم. هادو هما التركاب تاع les faisceaux. هادو قال لي تاع Aveo، قال لي راهم يديروهم، وانا كنت ندير لهم هادو تاع نيبيرا. ها قاعدين هنايا عندكم خوتي 3 و 4. هام عندكم خوتي. ها problème هي هذه اللي تخولكم الكور، ما تفيدش بها الموتور، ما يقعدش يتيري. هيا خوتي، دوك غادي نوضو ونشوفو. هيا بسم الله خوتي، غادي نشوفو التنويضه تاع الصباح، les faisceaux جدد هادو. بسم الله. هيا خوتي، ما شاء الله، اللهم بارك. المفتاح نص مفتاح ناضت مع الصباح. même راهي تبات برا l'auto كيما راكم تشوفوا خوتي. شاوا خوتي، كي يكون عندك مشكلة تاع تنواد ولا عندك مشكله، يكون عندك الاولى يكون عندك les faisceaux، يكون عندك les bougies، ال batterie تكون عيانه. هادو صوالح خوتي في الشتا يليق لك زعما ما تطولش عليهم بزاف. même ال tirage انا كان ناقصني بهادو les faisceaux، كانت تقطع كاع تموت. كاش حاجة خوتي، انا كما يقول لك هذه نصيحة شاركتها مع خوتي. ما انا ماني mécanicien ما والو، شاو زعما نخدم بليدي شويه، راك عارف. ايوا السلام عليكم خوتي، وما تنسوناش les abonnés. و كاش حاجة ولا ما قلتها لكمش نيشان ولا صلح باش تعمل الفائده، خلوها لنا في les commentaires ولا يحفظكم، وفي فيديو جديد ان شاء الله، والسلام عليكم.